بسم الله الرحمن الرحيم. قلت هذه القصيدة بالكريم ابن الكريم الشهم محمد ابن علي ابن نهار المزاني حفظه الله وأدامه ذخرا وفخرا وعزا لنا أقول: أكتب من القيفان ما ينعش الكيف، قافني صحصح بي ويطرد همادي، وزنت قاف الشعر وزن المعازيف، يستاهل الرحال كل اجتهادي، أبمدح اللي طال روس المشاريف بالطيب والطولات عز السنادي. تعيش محمد وتبقى لنا سيف، سيف بوجه المعتدي والمعادي، يا ابن علي دامك على قافنا ضيف، والله عزيز يا ابن عمي وبادي، صيتك يشرفنا مع الناس تشريف، لا يا بعد كل العفون السرادي، أبوك ما هو ناقصه الزود تعريف، أنا أشهد أنه بالكرم حيل زادي، يا ابن همزان علومكم كنها ريف، ويمشي على منهاجكم كل غادي، الزود لأهل الجود وأهل المواقيف، ولا بعضهم طيبهم شي عادي، بعض الكرم كله هياط وسواليف، لا شك بالشدة يبين الجوادي. سلامتكم أخوك الشاعر راكان بن دواس مشيط الزميلي برد الملك حائل.